والإرهاب موجود الآن في دول الغرب كما هو موجود في دول الشرق، وقد ظهر في أوروبا منذ بداية الخمسينيات في القرن الماضي، وظهرت أنواع من الإرهاب من أهمها الإرهاب الأحمر، الإرهاب اليساري الذي وجه عملياته ضد الدول الغربية، كما ظهر الإرهاب الأسود الذي ارتبط بالتنظيمات الفاشية والنازية، ظهر في بعض دول أوروبا، وظهر الإرهاب الانفصالي الذي تقوم به بعض الجماعات الانفصالية بهدف تحقيق الانفصال عن الدولة الأم، وهو ما يقع في مصر. ومن أشهر المنظمات الإرهابية في السبعينيات منظمة الألوية الحمراء، ومنظمة لواء الغضب، ومنظمة العمل المباشر، ومنظمة توبا ماروس، وكلها في دول أوروبا وأمريكا اللاتينية.